هاي السلام عليكم. في الفيديو هذا ان شاء الله باش نعملوا اكزرسيس 1 من شابيتر فونكسيون اكسبونونسيل. باهي لهنا عندنا قبل الاكزرسيس لهنا عندنا لي ليميت اللي نجمو نستعملوهم في الفونكسيون في الشابيتر هذا. باهي دونك هذوما زوز هما كا جينيرال من لي دو فورمول هذوما avec qui تبدا بالبويسونس دونك avec n et m appartient à n étoile. باهي عطانا f de x est égal à x plus 1 moins exponentielle x وقالنا étudier f et tracer sa courbe c. طب أول حاجة نعملها هي شناهي؟ نعمل domaine définition تاعي هي توتير. معنا حتى مشكلة في الفونكسيون هذا. باهي ثاني حاجة لازمنا نحسبو الديريفي. دونك قبل ما نعمل الديريفي لازم نقولوها f est continue et dérivable sur r. توا نمشي نحسب الديريفي نتاعي على روحي. f prime de x, dérivé de x est égal à 1, dérivé de 1 égale à 0, dérivé de exponentielle x تقعد هي بدا donc moins exponentielle x. باهي طب باش نصورو طابلو دو فارياسيون نتاعنا. باهي عندنا نعملو f prime de x. فما فاستين نجمو نعملوهم، يا اما نعملو f prime de x égale à 0 والا فما نجمو نعملو بطريقة اخرى نعملو f prime de x بوزيتيف طول. باهي وكل تلميذ وشنو يحب يخدمها، اما هدية توصل اسرع معناتها تربحك في الوقت. باهي واللي مش باهي برشا في لي كالكول كي يهز ويجيب وكل شيء ويقسم دونك يخدم بهدايا اضمن شوي. Donc f' de x égale à 0, donc 1 moins exponentielle x est égal à 0. Donc exponentielle x est égal à 1, donc x est égal à 0. Mais là, f' de x est supérieur à 0, donc je n'ai rien, donc on a exponentielle x, 1 moins exponentielle x supérieur à 0. Donc exponentielle x qui est inférieure à 1. Donc la fonction ln elle est croissante, donc on applique ln ما تبدلش السيني. donc ln de exponentielle x inférieur à ln de 1 اللي هي 0. donc x تكون négatif. donc وقت اللي x négatif et prime de x elle est strictement positif. donc نمشي نصورو tableau de variation تاعنا. بين هنا x الموان انفيني بلس لانفيني f prime وهنا f. دونك قلنا وقتاش f prime de x بوزيتيف وقت اللي x inférieur à 0. دونك عنا خدمة لهنا في 0. دونك وقت اللي x نيجاتيف لهنا f prime elle est بوزيتيف ولهنا دونك نيجاتيف. دونك f لهنا elle est croissante ولهنا décroissante. باهي فرضا كان خدمنا بالطريقه هذه. دونك نحن عندنا x = 0 نحطو 0 ونعملو لهنا 0. دونك باش نعرف بلس و موان نعوضو بان ريال اللي هو ناخذو مثلا لهنا الشير هذا ناخذو ال1 في 0 بلس انفيني ناخذو ال1 غنعوضو ال1 في الاف بريم. شنو تعطينا 1 موان اكسبونونسيال 1 واكسبونونسيال 1 هي او اللي هي ابوبري 2.7. دونك 1 موان 2.7 تعطينا موان 1.7 ابوبري دونك نيجاتيف. دونك ولهنا زاد بوزيتيف. دونك شنو مازلنا باش نعملو باش نشوفو هذه وهذه وهذاك البلايص هذوما ثلاثه نحسبو لهنا الليميت ولهنا نعملو ايماج. باهي وفرد وقت احنا باش نعملو التراساج نتاع سي. دونك فرد وقت نعملو الانتربريتاسيون فرد مره. دونك باهي اول حاجه نعملوها هي نحسبو اف دو 0. اف دو 0 هي 0 بلس 1 ولهنا اكسبونسيال 0 تعطينا 1. دونك 0 بلس 1 موان 1 تعطينا 0. الحاجه الثانيه نحسبو ليميت lorsque x tend vers moins l'infini de x plus 1 moins exponentielle x. ترى نعوضو أول حاجة لهنا x تعطينا moins l'infini لهنا exponentielle moins l'infini تعطينا 0. هاي حسب الفورمول الثانية هذايا. دونك لهنا 0 ولهنا تعطينا moins l'infini و 1 دونك تعطينا moins l'infini. باهي دونك كي تبدا عندنا ليميت في الموان انفيني تعطينا موان انفيني هذه ما تعطينا حتى انتربريتاسيون. دونك نحن نورمالمون لهنا نمشي نعملو ليميت نتاع f de x sur x. اما عندنا une méthode plus rapide اللي هي شنو اللي كنلاحظوا est une fonction affine.
وهذه الليميت نتاعها في موان لانفيني تعطينا 0. دونك نجيبو الفونكسيون افين المشيره هذه بعد الاف تعطينا الليميت نتاعها 0. دونك الاكس بلس 1 هذيك الفونكسيون افين اي اون اسيمبتوت اوبليك. دونك شنو نعملو طول ميثود سهله. دونك موان انفيني دونك نعملو دو اف دو اكس موان الاكس بلس 1 دوك نجيبهم من هنا تعطينا هي بيدها ليميت لوغسك اكس تون فيغ موان انفيني دو شكون دو موان اكسبونونسيال اكس. دونك خلينا نكتبها بالإيدين. دونك موان اكسبونونسيال اكس اللي هي شنو تعطينا دونك في الموان انفيني تعطينا 0 دونك الكل تعطينا 0. دونك y est égal à x plus 1 est une asymptote oblique au voisinage de la ACF au voisinage de moins l'infini. Ben, فرضا انت ما فقتش بها الفازله هذايا نخدمو باش نعملو دوزيام ميثود واللي هي اطول شويه. باهي نحنا كي عملنا ليميت في الانفيني تعطينا الانفيني دونك قلنا معنا حتى انتربريتاسيون غرافيك. دونك نمشيو نعملو ليميت لوغسك x tend vers moins l'infini de f de x sur x. دونك ليميت لوغسك x tend vers moins l'infini دونك كل واحده منها باش نقسم على x sur x تعطينا 1 واللي بعدها تعطينا 1 sur x واللي بعد تعطينا اكسبونونسيال x sur x. دونك هذايا 1 هذايا تعطينا 0 وهذه اكسبونونسيال x sur x تعطينا هذايا موان انفيني تعطينا 0 هذايا لانفيني. دونك 0 على الانفيني ماهيش فورم انديتيرميني ايتيغال 0 هذه 0 هذه 0 هذه 1 دونك تعطينا 1. بعد ما نلقاو 1 نمشيوش نحسبو ليميت لوغسك x tend vers moins l'infini de f de x هذايا هي بيدها ال a. دونك نعملو f de x moins ax دونك moins x ليميت نتاع هذايا نشوفوه ليميت لوغسك x tend vers moins l'infini f de x moins x x f de x moins x كي نحي منها x هذه تقعد لي 1 moins exponentielle x دونك هي بيدها تاع 1 moins exponentielle x كي نحسبوها لهنا هذه صفر دونك تعطيني 1 ال 1 هذه هي بيدها ال b دونك y est égal لهنا قلنا x وعندنا بلس 1 دونك ax plus b اللي هي x plus 1 est une asymptote oblique ACF ولا AC au voisinage de moins l'infini. اما هذه الميثود هذيا اسرع برشا. ب من بعد شي مازلنا باش نحسبوا ليميت في بلس لانفيني نعملوا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de f de x est égal à limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 moins exponentielle x. دونك كي نعوض لهنا تعطينا هذا بلس لانفيني بلس 1 زاد كيف بلس لانفيني لان بلس لانفيني قدامها موان تعطينا موان لانفيني دونك بلس لانفيني موان لانفيني سي اون فورم انديتيرميني. دونك اسهل ميثود تعمل هذايا نخرجوا الاكس هذايا الاكس اللي فوق الاكسبونسيال طون فيغ بلس لانفيني دونك هذيك اللي فوق الاكسبونسيال نخرجوها ديما اون فاكتور. دونك ليميت لوغس اكس طون فيغ بلس لانفيني نخرجوا اكس اون فاكتور شنو تعطينا 1 plus 1 sur x moins exponentielle x sur x. Ben, هذايا دونك كلها طون فيغ 0 وهذايا تعطينا بلس لانفيني اكسبونسيال x sur x هاي من هنا تعطينا بلس لانفيني وقدامها موان دونك هذايا كلها باش تعطينا موان لانفيني. دونك موان لانفيني و 0 و 1 الكل هذايا في اونتر بارونتيز تعطينا موان لانفيني. موان لانفيني في بلس لانفيني تعطينا موان لانفيني دونك هي تيغال موان لانفيني. هذا ليميت دونك بلس لانفيني عطاتنا موان لانفيني ما عندنا حتى انتربريتاسيون غرافيك. دونك نمشيو نعملو ليميت دو اف دو اكس سور اكس. باهي هنا مثلا البريمير ميثود ما تنجمش تخدمها لهنا خاطر كي نحيو الفونكسيون افين نعملو ليميت تجينا موان لانفيني ما تجيناش صفر دونك ماهيش اوبليك. دونك نكمل لهنا دونك نمشي نخدم ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x تعطينا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini f de x sur x تعطينا قداش 1 plus 1 sur x moins exponentielle x sur x. دونك هذايا تعطينا 0 هذايا تعطينا plus l'infini قدامها moins donc moins l'infini وهذايا 1 دونك كلها تعطينا moins l'infini. كي نعمل limite f de x sur x تعطينا l'infini donc on a une branche parabolique donc نقولو CF admet une branche parabolique
de direction au J. Au voisinage de plus l'infini. وتوا نجمو نصوروا الكورب متاعنا. باهي قبل ما نصوروا الكورب خلينا نمشيو نكملوا تابلو دو فارياسيون متاعنا. دونك لهنا حسبنا اف دو زيرو لقيناها زيرو، وليميت في الموال انفيني لقيناها زيرو، في الموال انفيني لقيناها موال انفيني، وليميت في البلس لانفيني لقيناها موال انفيني. باهي دونك توا نصوروا الكورب نتاعنا. دونك هذه هي الكورب. لهنا كنلاحظوا في البوان 0 0 في لوريجين معناتها دو بلان عندنا اون طونجونت هوريزونتال. دونك غنصوروا الطونجونت هوريزونتال. هنا في البوان هذايا عندنا اون طونجونت هوريزونتال نزيدوها. دونك الكورب هاي كنلاحظوا لهنا او فوازيناج بلس لانفيني قلنا عندنا اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون او جي. دونك هاي في الوقت ماشي بلس لانفيني الكورب عندنا اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون او جي. باهي دونك لو قلنا الدروات دلتا هذه ليكواسيون تاعها x plus 1 est une asymptote oblique au voisinage de moins l'infini. دونك هاكا الكورب لصقت للاسيمبتوت هذيك. السلام عليكم.